السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى نلاقيكم هاد la vidéo هذا بخير وعلى خير. اليوم نهار جديد وفيديو رائع اللي هو غادي يعجبكم، لانني غادي لواحد البلاصة اللي هي غزاله بزاف وفيها المناظر اللي هي غتعجبكم وفيها الهواء النقي. صراحة هاد البلاصة هذه بالنسبة للناس اللي déjà مشاو لها غادي يعرفوني من الاول ديال la vidéo فين انا وفين مشيت. حنا دابا يا غادي شادين الطريق، الله يوصلنا بخير وعلى خير. حنا دابا غادي شادين الطريق وغادي لهاد البلاصة هذه اللي انا قلت لكم اللي هي رائعة بزاف وغادي تعجبكم. صراحة المناظر فيها غزالين بزاف، واللي ما عمره ما مشى ليها كنتمنى انه يزور هاد البلاصة هذه ويشوفها، راه غادي تعجبو. صراحة فيها المناظر غزالين اللي هما رائعين، صراحة غزاله بزاف هاد البلاصة هذه. دابا بالسبت والحد انا غادي نمشي ندوزهم تمايا. ال week-end راكم عارفين كنبغيو نرتاحوا، الدراري تا هما يرتاحوا، النفسية ديالنا حتى هي ترتاح واحد شوية. وحنا دابا يا غادي نشدين الطريق كيف ما تتشوفوا. دابا العشية ان شاء الله، في الصباح ان شاء الله غادي نصور لكم الاجواء وتشوفوا كيفاش دايرين هنايا. وهانتوما البنات دابا الصباح هذا سمعوا صوت الشلال اللي هو صوت رائع بزاف والصوت ديال العصافير. هانتوما البنات كتسمعوا هاد البلاصة هادي. بالنسبة للناس اللي déjà مشاو ليها راهي ممكن ان الصوت واقيلا ما كتسمعوش مزيان لان الصوت ديال الشلالات. بالنسبة للناس اللي مشاو لهاد البلاصة هادي غيعرفوها، هي ايموزار ايداوتنان اللي كاينه في اكادير. كاين هنا وادي. وانتم البنات كيف ما تتشوفوا حنا دابا هنايا في ايموزار ايداوتنان. كيف ما تتشوفوا الاجواء هنايا رائعة بزاف. كاين هنا الشلالات، ما عرفتش الصوت البنات واش كتسمعوني، لحقاش كاين الصوت ديال الشلال صراحة واحد الصوت رائع كيف ما تتسمعوه، والصوت ديال العصافير. اسمعوا على صوت البنات. وهنا البنات كيف ما تتشوفوا هاد الواد هذا راه تبارك الله الماء موجود والخضوريه والجو. شوفوا الاجواء كي دايرة صراحة هنايا. كترتاح النفسية ديالك وتتبدلي الجو، والدراري تيعجبهم هاد المناظر هادو وتترتاحي صراحة. واحد الجو واش غادي نقول لكم صراحة رائعة بزاف. كنتمنى انكم تزوروا لهاد البلاصة هادي، اللي ما عمرهم مشى لهاد البلاصة كنتمنى انه يمشي يشوفها. وهنا البنات دابا جينا للدار وارتاحينا وتغدينا وارتاحينا واحد شوية. وهنا كاينه البحيرة في الدار، يعني الجرده اللي كاينه في الداخل ديال الدار. قلت نشاركها معكم وتشوفوا الاجواء في الداخل. صراحة فيما مشيتي في ايداوتنان كاينه الطبيعة، كاينه الخضوريه، الاجواء فيها رائعة بزاف. هاد البلاصة هذه بالنسبة للناس اللي غيسولوا على هاد البلاصة هذه هي ايموزار ايداوتنان اللي هي فيها واد الجنة. صراحة راه واد معروف، يعني ديري غير واد الجنة راه في واحد الواد رائع بزاف. الناس اللي كيمشيو ليه هو دائما فيه الماء موجود، سواء في الصيف سواء في الشتاء، دائما كيف ما كتشوفوه. وهذه هما الخضوريه اللي هنايا كاينه في الجرده ديال الدار، وهادو هما الاجواء اللي كاينين هنايا. صراحة واحد الجو رائع، ارتحينا والحمد لله، والدراري تا هما عجبهم الجو. كنتمنى انكم تجيو تشوفوا هاد البلاصة هادي، غادي تعجبكم بزاف وغادي ترتاحوا فيها. وكنشكركم بزاف. بالنسبة للناس اللي ما ابونيش معايا كنتمنى انهم يتابوناو معايا في la vidéo ويشوفوا الاجواء اللي هي رائعة بزاف. انا صراحة خلاتني بلا عقل، كتعجبني بزاف، كيعجبني نجي لهاد البلاصة هادي صراحة كنرتاح فيها بزاف بزاف، ما كرهتش نسكن فيها. لانكم راكم كتعرفوا. وكما تتشوفوا البنات ها نتوما كاينه حتى الخضرة تبارك الله، تياكلوا كلشي عندهم طبيعي. هنا كاين الدنجال، كاين كلشي كيغرسوه، حتى من ال dessert عندهم، كاين الليمون، كاين كلشي تبارك الله. غير كطلعي للبحيره كتهزي اللي بغيتي. عندهم الرمان، كاين الحامض، كاين اي حاجة بغيتيها كاينه. صراحة هاد البلاصة هادي كتحمق، كتعجبني بزاف صراحة، رائعة بزاف. كترتاحي والدراري تا هما اللي كيرتاحوا فيها وكتبدلي فيها الاجواء. وتبارك الله الماكلة عرفتي قد ما كليتيها البنات قد ما طيبتي راه تاكليه الشهية ديالك تتفتح، لان الجو نقي. والنعاس كتنعسي مرتاحة وكتفيقي مرتاحه. عرفتي راه كاين واحد الجو صراحة البنات رائع اللي كنتمنى اي وحده فيكم تجي تشوف إداوتنان إموزار كيفاش دايرين. صراحة فيه الاجواء غزالين بزاف. كيعجبني هاد المناظر هادو. كيف ما قلت لكم انا دائما يعني السبت والحد تنجي ندوزهم في هاد البلايص هادو، يعني تنرتاح فيهم. والدراري تا هما كيبدلوا الروتين ديال المدرسة وديال الدار وديال هاد الاجواء اللي حنا دابا عايشينهم. كنتمنى من سيدي ربي يرفع علينا هاد الوباء هذا وترجع الحياة ديالنا الطبيعية كيف ما كانت. كنتمنى من سيدي ربي يبعد علينا هاد الوباء هذا يا ربي. وهكا كيف ما قلت لكم يعني كنجي غير انا وليداتي، يعني ما كتقدريش تمشي حد الان دابا، ما كتقدريش تمشي عند حتى شي واحد، يعني كتجي بحال ما هكذا تنجيو هكذا للدار تندورو تنفوجوا واحد شوية وتنرجعوا. كنشكركم بزاف لانكم متبعيني. وهادو البنات هما الاجواء هنايا اللي هما غزالين بزاف. وصراحة كاينين الناس الله يعمرها دار، الاجواء غزاله تتعجبنا وتنرتاحوا فيها. هكذا كيف ما قلت لكم جينا السبت في الصباح، جينا السبت يا ربي بالليل. المهم صبحنا هنايا وغادي نبقاو حتى الحد ان شاء الله في العشية، اولا غادي نبقاو حتى الاثنين لان دابا العطلة حتى الاثنين في الصباح عاد غادي نطلعوا ثاني للدار ان شاء الله. لان ما كنسخاوش بهاد البلاصة هذه، ما كنسخاوش في الاجواء ديال هاد البلاصة. وهذا هو la vidéo ديالنا البنات، شاركت معكم ال week-end ديالي فين دوزتو. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، ولا عجبكم هذا la vidéo هذا ما تبخلوش عليا ب les likes وب subscribe وب les commentaires الزوينين ديالكم. وتنشكركم بزاف بزاف وشكرا لكم. السلام عليكم، الفيديو الجاي.